بسم الله بسم الله، bébé مرمي. يا وليدي شكون اللي رماك هكذا؟ بسم الله، الله يسترنا، الله يسترنا ويستر وليداتنا، الله يسترنا، الله يسترنا، الله يسترنا يا ربي يا ربي. واش راه صار؟ واش راه صار يا ربي؟ بسم الله بسم الله يا رب. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. واش هاد العجب اللي وصايب في هاد الدنيا؟ راكي تشوفي هاد العجب، راكي تشوفي واش راه صاري. الله يسترنا من الزلزلة الربانية. تشوفي ولاو ما يخافوش، ولاو ما يخافوش مع قايب ربي. الله يستر يا بنتي، في وقتنا ما كناش كاع نسمعوا بهذا الشيء. ربي يجيب الخير ان شاء الله. بقاي على خير يا بنتي. السلامة. ربي يجيب الخير. شكون هاد القلوب القاصحه اللي ولات ترمي؟ ربي يهدي مخلوق. أنا سمعت كلش يا بنتي. صباح الخير يا بابا. خير. أنا سمعت كلش. اخرين يرموا ولادهم واخرين يرموهم والديهم. كيفاه؟ الله يكون معهم. هذا ما كان. هذه التربية تاعنا. شوفي كبرناهم قريناهم، شوفي ونخدموا فوق الله يكون معاك وانت والصبر ان شاء الله. ان شاء الله يا بابا، ان شاء الله. انت ثاني كبر خاطرك. ان شاء الله يا بنتي. وربي معاك. الله يسلمك يا بنتي. على خير معاك. على خير. ويزبي هذا الزين كاع رماوه، وهذا تشتي كاع رماوه. يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما. شوف جمال، العشية نتلاقاو في الحومه ونكملوا القصره. شكون هادي؟ هادي خطيبتي. على خير. العشية ان شاء الله. مرحبا سميرة، وقيلا جيتي تسالي على باباك. ياك مازالو هنا؟ هلا فوتو عند الطبيب، عمل له الفحوص اللازمة، عطاه الدواء ومشى. وانا زعما زرب جيت نجري باش نلحق عليه، عندي امانه نبعثها ليما. ايه كان شوية مقلق على خاطر صاحبو اللي جابوه بالسيارة كان يستنى فيه. ما عليه، وما قال لك والو؟ قال لي قول لها ما تنساش نهار الخميس تجي للدار. نهار الخميس، d'accord. انا عندي شغل دركا، من بعد نتلاقاو ياك؟ بالمناسبة انا تكلمت مع باباك في الموضوع وراهو موافق. ايه واش من موضوع؟ موضوع السفر لفرنسا، وراه وافق باش نكون رفيقك في هذا السفر. بابا قبلك باش تجي معايا للخارج؟ ايه ولا ما يقبلش، تكلمت معاه عادي. فهمش كيفاش حتى قبلك؟ ايه وعلاش لا، ياك رانا مخطوبين وقرينا الفاتحة وعند ربي رانا متزوجين. الفاتحة في بلاصتها والزواج في بلاصتو، donc ما تزوجناش ما نقدرش نروح معاك للخارج هكذا. معليش يا لاله، كي نرجعوا نعقدوا. ايه كي يزيد اسمه بوزيد. بصح واش تدير معايا لتما؟ راكي عارفه الخطورة اللي ممكن تتعرضي لها لما تكوني وحدك؟ لا ما على باليش، قول لي انت. كيفاش تروحي تخرجي المنحة تاع باباك اللي تقدر بالملايين وتسالي واش من خطورة؟ هي لازم نكون معاك باش ما يريشوكش يا لاله. ما عليه يا سيدي، انا ما راني شايفه حتى مشكل، بصح من بعد نحكيو، d'accord؟ سلام. سميرة مع السلامة. باي. لا واش هاد العياط؟ واش هاد الزكا؟ علاش قطعتي هكا؟ ها؟ شفتي؟ عطيني هذا، عطيني هذا، وما نحبش تعيطوا خلينا مرة دقيقة، ياك؟ هيا جيبوا لكم يدكم، هيا نمشي نروحو الغدوة إن شاء الله نكملوا اللعب، ياك؟ هيا الغدوة ياك؟ هيا. ماتت عجوزة الله يرحمها، بقيت واقفة بلا يدي حوليا مرات وليدي كل يوم طامني الفاتة تحتها باش دير في داري، لكن اللوم ماشي عليها، هي بنت الناس. وليدي عبد الله هو اللي عطانا الحرية باش دير واش تحب. أمري لله. حورية، بابا مازال ما دخلتهاش. واش حبيتني ندير فلفل؟ هادو وين جاو مالي دراري داوهم. يا حورية يا حورية، قلبي تاع الليل نداو الراجل مازال برا. ياك على بالك يكون هنا دراري، انا ما نحبش يكون باباك معاهم، يبدا ينقرز عليهم وعليا وانا ما نحملش. قلت لك دخليه يا حورية، دخليه حتى في بيته. انت في ميزك راح يعتقني، يبدا سخني لي tisane، جيبي لي نشرب، سقي لي ناكل، روحي تعاونيني، وانا مريضه ما نحملش نتقلق بالبزاف. هكذا ما تنسايش انا في دار واش بيك، حتى الملحة نتاعو انا ناكلو منها. Non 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 non، غير هادي ما تزيدهاليش. جاب لك ربي هادوك جوج دورو تاع باباك راهم يعيشوا فينا. ولا نسيت لو كان ماشي الخدمة اللي نخدم فيها يا حسرة، لو كان رانا ضعنا بالشر. نقول انا مانيش نخدم، هذا بابا ويلزم نقوم به، لازم بالسيف عليا. لا لا ماشي بالسيف عليك، راك تسمع، ماشي بالسيف عليك، ياك دبرت عليك وما حبيتش تسمعني. لا لا لا، قلناها وعاودناها، انا ما نديش بابا للدار العجزة، فهمتي؟ يعني الشيطان واش يعايرونا الناس، يبداو دابا دار العجزة دابا، انا نسمع فيهم، انا نسمع فيهم. لا لا لا. ايه انت واش عليك في الناس؟ خليهم يقولوا واش يحبوا، ياك ناس ديما تحضر. ونسيت هذه في فايته اللي هو ومصلحته. كيفاش هذا مصلحته هذا؟ ايه نعم في مصلحته. على بالي كان جاب لك ربي دار عجزه راهو حبس، bien au contraire راهو قصر فيه كل خير. شوف يقوموا بهم bien comme il faut، déjà يداويوهم، يشرهم الحوايج، ومرة على مرة يزيدوا لهم، même يديروا لهم الحفلات، يعطوا لهم les cadeaux. شوف هو يريح وحنا نريحو. ايه يقول لها هكذا حاجة اخرى. ايه كنتو في كلام صواب صح. بابا تاع العجزة روح يجيب الراجل بالك ما تبرت، ومن بعد نعاودو هاد الهضرة نعاودوها. استنى بالك نروح نبدل حوايجي قبل ونجيبو من بعد نكملو. ايه روح روح. طلع عجزة هادي فكرة واحد الجلالة تقوى يريح وشفت وحنا نريحو. بابا بابا نوض، وقيلا طولت شوية. بابا نوض. علاش يا حورية ديري فيا هكذا الباطل؟ الله غالب، هذا وين كملت شغلي وجيت نديك. تي وليدي درتو فيا الباطل. عبد الله انا الشي اللي عملتو مع كاع رجع باطل، ولو كان مرتك راهي حيه ما دلكش راني نعملو معاك درك. احمد ربي وشكرو. ايه نطلب ربي ان شاء الله نلحقها، هذا ما نطلب الله ونريح من الدنيا هذه. معليش انا قريب نريحوك، قريب ان شاء الله بنتي. السلام عليكم. السلام. كاجو الله يسترك. تفضل. الله يزيد فضلك صحيت. هادي يا مقال الفتح، على من راكي تحوسي؟ راه هنا دوك ندوزوها، ما تقطعيش. سي حمدي، سي حمدي التليفون ليك. شكون؟ مرة راهي تحوس عليك. شكون هاد المرأة؟ ما نعرفهاش. Oui شكون؟ غنية واش راكي؟ لا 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 ما نسيتكش، ما كنتش هنا، كنت مسافر. يعني على خاطر ما كانش عندي الوقت باش نقول لك، هذا ما كان. بصح علاش راكي تعيطي هكذا كاع؟ هاي والله. ولينا لهاد الحكاية كانت. يا اخي قلت لك بلي مازال عندنا الوقت على les fiançailles. والديك واش دخلهم والديك؟ شوفي شوفي غنية، اسمعي لي، ديروا حاجة شابه، تلاقاو العشية ونكسروا. كالعادة. لا لا ما تكسرش راسك، نجي ما نخليكش تستناي كيما الخطرة اللي فاتت. هاي صح، بقى على خير. صح. مرحبا بك يا سي حمدي، هادي غير بايع. او مصطفى خويا، هذا نتايا. كيفاش هذا انا اخويا؟ ما بقات لا صحبه لا والو، تروح تغبر، ما توصي، ما تخبر، ما تسال. علاش يا خويا علاش؟ نهار غير اسمح لي يا خويا مصطفى، الخدمة في الصحراء نقول لك حاجة، قلت لهنا خدمة ولا كاش aventure جديدة؟ في زوجك تعرف يا خويا ماينه والله غير ماين، عبالك بلي انت حبست لي راسي، دوختني خليتني هكذا. ها صح علاه؟ كيفاش هذا علاه؟ قول لي كاش راك دير باش تسحر قلوب كاع هاد النساء هذوما؟ واش عندك كاش عزام يعزم لك، ولا طالب يكتب لك، ولا خاتم سيدنا سليمان عزم يحضر؟ يا خويا مصطفى، عمرك ما شفت صياد انت يرمي الصناره يطلع على الحوت؟ ها هذاك كانت عنده خاتم سيدنا سليمان normal. خلينا بالخاتم السحار ونرجعوا للمفيد. قريب نسيت وما قلتلكش. غير الخير. خير خير خير. ربيعة. شكون ربيعة؟ ربيعة البلونطه الشابة اللي عندها المال والكمال، اللي دائما كنت تحكي لي عليها. نسيتها. ايه ربيعة، إيه. وش بيها؟ وش بيها؟ راهي كل يوم تجي تحوس عليك هنا في هذا الصالون هذا، وبيني وبينك شتها مقلقة وزعفانه عليك بزاف حتى لتل. نقول لك حاجة خويا مصطفى، هذيك حبت تستعمرني على بالك، حبت ديرني شغل زاوج في الكاجه ديالها ولا خاتم في صباعها تلعب به كيما حبت هي. والله العظيم يا سي حمدي، تخيرت وحده عندها الكمال والجمال، مكموله من كل شيء، عندها طوموبيلات، فيلات، باسبورات، compte devises، دولار، اورو. واش عن بالك هادي انت راك راح تسيرها عزيزي، المقيود ما يقيد ياه. مصطفى الله يعطيك ما تمنى اخويا العزيز، الا زاد جات سقسات عليا قول لها ما تقول لها تبحر، ما على باليش انا، تعرف واش تقول لها؟ قول لها سافر وراه في الخارج، ها، وزيد وصي الخدام تاع الصالون هذا يقول لها كانت، ها؟ عجب انت عجب، ولا غير امرك كاع عجب يا اخو. علاش العجب هذايا؟ كيفاش تعامل مع النساء تقول راك تعامل مع حوايجك، عن بالك هادو قمايج شدوا مد البس ورمي، ارفد مشوار، راحت مشوار، شعل كارو طفي الاخر. حكي يا حمدي يا. نساء تاع اليوم هذاك واش يستاهلوا. ما رانيش موافق معاك يا اخو، راك غلط. علاش يا اخو حمدي؟ على ما تشوفش واحد على قيسك من توبك على المستوى تاعك، حط بالك معاها وتزوج بها وخطيك من هذه المغامرات هذه الفاشلة الفاسدة اللي راهي غير تضيع لك في وقتك وتريب لك صحتك. على ما تشوفش وحده بيها وتزوج بها وتاخذ راي، اخطيك من هذه السيرة، تكمل هكذا ولا غير تلحقك المحال. المراة اللي راك تهضر عليها ما شكيش تكون زادت. واه راك غلط، فكرك غلط والتصور تاعك هذا كاع غلط، انت على طول الخط راك غلط. شوف صديقي، اللي قرصو الحنش يخاف من الحبل والحديد قياس. دارها مليح في راسك وفهمها مليح. ها؟ السلام عليكم. السلام عليكم. انا جيب لي jus كي صاحبي. انا c'est bon خلاص، يعطيك الصحة. حاضر. انت راك حاب تنتقم انت، على بالي قصتك مع زاهي مازال النار تكوي في قلبك. انا عارف باللي حبيتها وعشقت فيها مليح مليح، في الاخر غدراتك وتمشات مع واحد اخر. ما هذاك النهار اللي تشوف كاع النساء كيما هي، عليها ما راكش حاب تنساها. نقول لك حاجة يا خويا، غير ارجع لمرادك يا حمدي، ارجع. كاع سلعه وحده، الحب، la fidélité، هادو كاع خرايفات وخرطي ما عندهم لا اساس ولا راس في قانون البنات تاع اليوم، فهمت؟ كاين والو. هذا الظلم وفكرك هذا غلط. نقول لك انت صرات كي هذاك اللي واحد الخطرة جاي يشرب الحليب وصاب دبانه في كاس حليب. من هذاك النهار حلف ما يزيدش كاع يشرب الحليب. ولا صاحبنا تشفانو صاحبنا داوه في الطوموبيل ضرب دوره تعويسه، داروا accident. من هذاك النهار قسم بربي ما يزيدش يطلع في الطوموبيل. دا حياته كامل وابي. حمدي جا ما شفتوش. حمدي ريح كيما راكم ما تزوج. علاش واش كاين؟ يا محينك ربي اجت. باش قاعد تلقني هادي؟ شوف كيما وصيتك، الا جات لك قول لها راه مسافر في الخارج، وصي ال garçon هذاك يقول لها كاع. روح روح روح، اطلق اطلق، روح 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 روح. اهلا اهلا مادموزيل ربيعة، تفضلي ريحي. وين مشى؟ شكون؟ راك على بالك على من هي نهضر. قلت لك وين مشى؟ لا لا بالي انا مش راكي دابر. تشوفي ما تهضريش معايا هكذا وحده. ثانيا انا ما نعلمش الغيمه، على بالي شحال من راكي تحوسي ولا على بالي شكون راه في راسك تحوسي عليها انا. شكون يمشى هذا؟ D'accord، وين مشى حمدي؟ حمدي يقول لي حمدي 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 ما كانش وراح سافر او في الخارج. واه غير الخير. هذا شحال ولا سايق عندكم، والقصة هذه نتاعك نعرفها، قلت لك وعاودت لك، هاد السيد هذا ما يسواش، هذا خداع. قلت لك قلع قلع وما تدخلش روحك. ما عليه يا سيدي، ما عليه. سميرة بالقايد، 35 شارع الحدائق. تفاصيل ما عنديش وين نروح، ان شاء الله نلقاها برك. وليت نهضر وحدي كالمهبولة. باليش على جبطة هدايا. اختي سمحي لي الله يسترك، علاش نخلي عندك هادوما؟ نروح نشوف صاحبي دقيقة إلا لحق ونعاود نولي récupérer. طولش؟ ما نطولش بزاف، إلا معليش، إلا ما نديرونجيش، معليش؟ ربي يحفظك. تعيشي. يعطيك الصحة. لا لا هذا قريته غير خليه تقرايه انت. نقدروا نوصلوك معانا، ما ديرونجينا ما والو. لا لا صح، نستنى في الطاكسي. معليش ندخل روحي. وين راكي رايحة exactement؟ البيار. يلا تفضلي نوصلوك معانا. حنا بالله علينا الخير، ورانا كي الخاوه، ما كان حتى مشكل. لا لا صح، مش حابة نقلقكم معايا. وعلاش تقلقينا؟ اما كرانا رايحين نرفدوك على ظهرنا، الا درتي النية روحي معنا نوصلوك في طريقنا. يلا يلا تفضلي نوصلوك معنا، خير خير ما تقعدي هنايا. ما كان. واش راكي سعاد؟ واش راكي يا عمري؟ مزيان لقيتك. جوز جوز. واش راكي؟ لاباس؟ يا عمري مرحبا بك حنونه. هادي ما كنتش نستناها هكذا، عام كامل ما تحوسيش عليا من نهار اللي كملنا القراية. والله غير راني حشمانه، بصح انا الظروف اللي حتمت عليا نجي. ها هاتي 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 نقص عليك. ان شاء الله برك ما نتقلش عليك سميرة. بو ديك الهضرة، تفضلي هادي دارك. مرحبا بك حنونه. جوز. ها واش تحكي لي؟ احكي لي واش درتي في العام هذا كامل. والله والو، بصح عندنا عام ما تلاقيناش اللي خلصنا قرايتنا. هاملي news. ما تقوليليش ما كيش خدامه؟ راني في الخياطة، سلامت هاد الماشينه حنونه كماشي راني مت بالجوع. وانايا قلت نروح العاصمة باش تعاونيني نلقى خدمة. تحكي مسخري بي. شوفي ندير لك ماشينه تساميني لهيه نفتحوا l'atelier. هادو شهور وانا نجري، ماشي شهور سنين. راكي في العاصمة وبالك صبر ايوب وما نعرف لا تصيبي. معناتها les diplômes تاعنا يسواو البطالة. Bon خلينا من هاد الهضرة كامل، روحي احكي لي واش راكي دايرة فيها؟ تزوجتي؟ تخطبتي؟ كيما راكي تشوفي مازالش ما جاش المكتوب. ما راكيش عجبتني سعاد. نشرب سميرة. الفرحة نساتني الواجب. هربت من الدار. كيفاش؟ واش صرا؟ واش كاين؟ راجل يما. واش بيه؟ مات؟ كان غير مات، ما يستاهلش يعيش. واش كاين يا طفله؟ قلقتيني، احكي. تعدى عليا سميرة. واش قلتي؟ واحد النهار دا يما الحمام بوحدي فيها، كنت وحدي في الدار. 12 تاع الليل دخل. شكون؟ دور عليك. زمان رانا فيه يا اخي، ما تفهمي والو. شوفي في les journaux شاف صاير، البابات يدور على البايبو على بناتو. الله يسترنا يا ربي. الا ما تنفوت حياتي كاملة في الحبس. بعيد الشر عليك، لا حبس لا والو، كنتي في موقف الدفاع عن النفس، هذا ما كان. راكي تسمعي، ما تقلقيش روحك. بصح نقول لك حاجة سميرة، والله ماني نادمة. تشربي jus؟ صحيتي. كنتي حكيتي لي على الخطبة تاعك، وين راهي واصله؟ دقيقة، هذيك المعلم بعث لي الساعة. دقيقة. قول له 100 كيما طلب. وشنو تجيب لي قماش orange خلاص لي. صح. كيما راكي تشوفي هذه هي الخدمة. Les commerçants يكومونديو لي السلعة، يعطيو لي القماش وانا نخدم لهم حوايج تاع صغار ونبيع. لا لا الحمد لله. وما لقيتي هاد الصنعة تخرجي بها من ال chômage. بالدبلوم تاعي انا واش نقدر ندير؟ ما تقلقيش روحك، كل حاجة بوقتها. تعرفيش الخطبة تاعك كاش جديد؟ نحكي لك يا لاله. واسمه فريد، يخدم infirmier في السبيطار. تعرفت عليه كنا نروحو مع بابا ندير les analyses، هو كان يجي لي الوقت تعرفي يعاوني في السبيطار. شافني وعجبته وانا عجبني، عاقل متفاهمية ثقيل. ومن بعد تشوفنا هكذا واحد 4 ولا 5 مرات، وبعد قال لي يجي يخطب. قلت له مرحبا، قبلت وتخطبنا. مبروك عليك. استناي راني جاياتك. هذوك الايامات جات برية من فرنسا، la police française، قالوا له دير لنا الوراقي باش نبعثوا لك la pension. جرينا على الوراقي وجدنا ال dossier وكل شيء، ومن بعد بابا وكلني باش نروح نجيب la pension. السيد ما عجبوش الحال، راح عند بابا عمل له راسو قال له كيفاش بنتك تروح للخارج وتقطع البحر وبلاد الغربة وحدها. Bon بابا على بالك، قال له عندك الحق وفكره مليحة، روح معاها انت رافقها. مازال شوية، لا تقلق تستناني في la réception. خذ وقتك. شوف نشف شعري وبعد نروحو نتعشاو. ما عليه. سرق الدراهم وما زادش ظهر. يا خا على هذيك المصيبة، ما بقاش الامان في هاد الدنيا. هاتيك حاجة تلبسيها؟ لا لا صحة عندي. نروح نشوف حاجة ناكلوها. مصطفى حبس. واش كاين؟ هاي ليلي. شكون هادي اللي هاي؟ طفيلة تاع ذاك النهار اللي لحقناها للدار. يا خويا مازال شافي عليها، ما نسيتهاش يا. تلاقاو العشية كالعادة في القهوة اخو. OK. OK. واش ندير درك يا ربي؟ واش ندير؟ البيبان كامل مغلوقة في وجهي، رجعت كي البالون اللي طاح في وسط البحر تلعب به المواج. بصح ماشي هذا هو الشيء اللي يدفع الانسان باه يطيح في العمياء. mais لازم نصبر، لازم نصبر. صباح الخير. وقيلا ما عرفتينيش. انا لحقتك راه دانيال في دار عائلتك، تلاقينا في la gare routière. خلاص خلاص اسمح لي. حمدي. متشرفين. عرفت خير. نقدر نريح معليش؟ صحيتي. على حسب ما راكي تباني لي étudiante واقل. كنت. مالا خدامه. انا chômage يحبني بزاف. نقدر نعرف واش من niveau عندك؟ عندي دبلوم في المحاسبة. صح. لقيتي خدمة ولا ما لقيتيش ولا؟ وين نلقى خدمة؟ انا ingénieur قعدت عامين بلا خدمة، وكي صبت خدمة وين صبتها؟ في الصحراء. محتمل نروح نخدم، واش ندير؟ Obligé. صح مشكل. لو كان المسؤولين يضبطوا المخطط تاع الدراسات ويخلوه يكون مع سوق العمل، بالك نتهناو من ال chômage. شوفي ما نبرومي لك والو، راني نحوس من جهتي à droite à gauche، الا كش ما صبت راني نقول لك. ها؟ وانت علاش حاب تلقى لي؟ على خاطر راكي بينت لي بنت عائلة وتستاهلي كل خير. بصح الا لقيت لك وين نلقاك exactement؟ هذه هي بلاصتي، نجي بزاف لهنا. على خير. هادي واقي جات داوي للجرح القديم. الجرح القديم. برافو يا خويا برافو. تحب الصح؟ غير شفتها نفتح قلبي ليها وحبيتها. حبيتها؟ يا خويا غير حب، زيد حب حب. علاش راك تضحك؟ اسمع يا سي حمدي، الحب هذاك اللي زاد فيه ساعة عمره قصيرة بزاف بزاف. راك غلط. المحبة تاع الصح تقدر تنزاد بضحكة، بخزرة، بتبسيمة، ما على باليش انا. ايه شعر يا خويا حمدي شعر. راك وليت لنا شعر هنا يا خويا، عبالك بلي راك عايش في الخيال، راك عايش في السحاب بين السماء وهو اف. تعرف مصطفى، هذه الخطرة الأولى في حياتي اللي نحس هذا الإحساس هذايا، ما على باليش. حمدي حمدي أنا نعرفك مليح، أنت مازال عايش في قلبك عقدة الانتقام. وقيل أنت قلبك حجرة. أنا قلبي حجرة صح يا أخو. إذا أنا قلبي حجرة، أنت قلبك غربال بوالسيار، يدخل الهواء مني يخرج مني. بوفيطو يا خويا. بصح علاش ما راكش حاب تفهمني؟ حمدي يا حمدي، نعرف بلي ماشي هذه المغامرة الأولى تاعك يا حمدي، أنت عندك الحب يبدا جمرة ويخلص رماد، سحاب، فراغ، اف ما كان والو. ماشي مع هادي، هادي مرة شريفة وبنت عائلة، ولا جات لهنا جات تحوس على خدمة. حبك راك تلاقى بها. من داك؟ شوف خويا حمدي، أنا ما نوصيكش، بصح هاد المرة شوف قيس قبل ما تقيس، على بالك خاطر هذاك الحب هذاك اللي يبدا جمرة، يبدا ما كان والو، او يقدر يولي حاجة واحدة اخرى، يقدر يخلص النار لهبه، يدير ديقه. كيما نعرف خويا تاع الشاق من يا حمدي. مصطفى خويا الله يعطيك ما تتمنى، وخلينا متفلسف ديالك الله يسترك. دوك نقلع نديك تشوف هذاك المقني اللي شريته البارح، كل ساعة يغرب، على بالك رماج مور خوه. دوك نروحو نشوف. يلا. مازال ما جاوبتينيش. واش تحب نقول لك؟ كلمة واحدة، قابله ولا لا؟ لا انا تبان لي نزيدو نصبروا شوية، نزيدو نتعرفوا مليح. 3 شهور وحنا نتعرفوا ونتلاقاو قريب كل يوم، مازال ما تعرفينيش. انا نعرفك مليح، enfin انت ناس ملاح، بصح وعلاش هاد l'hésitation كامل؟ على بالك بلي نيتي راهي صافية، وديري مليح في بالك بلي من نهار عرفتك الدنيا هادي كامل وليت نشوفها فيك انتيا. وانا كما يقولوا حشيشه طالبه معيشة، وان شاء الله برك تكون معيشة شريفه وشرعية، هذا واش راني حابة. وانا راني واجد وراني prêt باش نحقق لك هاد الشيء وما اكثر ان شاء الله. ها قبل يا برك يا سيدي. يا خلاص انت تاني اصبر شوية. ايه صح صح. وشنو؟ خرجتيني من فم القرعة. شباب كتر في يدك. واش حدير؟ عطيني يدك. كامل يشوفوا فينا. واش راح لي في الناس؟ عطيني يدك. مبروك علينا. يسلمك. واش راكي؟ لاباس؟ ما تغلقيش، حمدي راه هنا. حمدي قرب ادخل. معليش. السلام عليكم. السلام. شرايك؟ ça va؟ الحمد لله. الحمد لله. سميرة اختي وحبيبتي. تشرفي بمعرفة خير. يسلمك خويا. ça va؟ عايشك، تفضل. الله يزيد فضلك، انا غير سمحوا لي لازم نروح ندير واحد الشغل صغير هكذا نقضيه من بعد نعاودوا لك. ما تشربش حاجة ولا؟ خطره واحدة اخرى ان شاء الله اختي. بقيتكم على خير. هيا السلام عليكم. ايه لا جات تحوس على خدمة فكرت فيها راجل. يقول لك رب صدفة خير من 1000 ميعاد. بصح شفتو وين تم لقيتيني نخمم. تقولي ليش برك تبلاك في طريق. بو عليك انتي تاني. راني نضربو. لا صح شفتو وجهو ماشي غريب عليا. استنى تشوفي. ورايك فيه؟ عجبك؟ باين مليح. وانتي واش رايك؟ كيما حكيت لك انا جربته باش نعرف نيته ولا مليحة ولا لا. تاكدتي من نيته مليحة؟ متاكدة، والحق عمره ولا غلط معايا، لا في كلمة ولا في حركة. كوني مهنية. مليح. وهو الراجل اللي يناسبني، على بالي بلي هو. تلاقينا، تفاهمنا، حكينا على الزواج، فتحنا، كرينا دار. ايه ما نخافش عليك، وراكي متاكدة بلي يحبك؟ هذه ما عنديش فيها شك. وانتي؟ يقولك الحب يجي مع الوقت والعشرة. واش حبيتيني نقول لك؟ مبروك عليك. حبسي، علاش راكي تقولي فيها هكذا؟ راكي زعفانه؟ ما رانيش زعفانه، نحب لك غير الخير، غير هادشي اللي ما تشكيش فيه. بصح تخليني وحدي. انا نخليك وحدك؟ دناي دناي، ها انا نقدر نعيش بلا بيك. انا تاني نتوحشك ونحبك اكثر من اللي تحبيني. باين. اسمعي، سمانه برك نجي نديك عندي في داري، عندي دار سميرة. مبروك عليك حنانه، مبروك عليك بالصحة والهنا. يسلمك وعقوبه ليك انت تاني. انا خلاص قطعت لي ياس بعد الشيء اللي شفتو من الرجال، ما عندي حتى ثقة. راكي غلطه، ماشي الواحد كي يحتر ويطيح يقول ما نزيدش نمشي. ربي ما فيه غير الخير. سبحانه. هيا روح نشربوا قهوة. تفضلي. هاي لك يا لاله العروسة. انتي واحد برك. ان شاء الله ايامك كاع عسل. الفال. واو، ما تقوليليش هو اللي شراهولك. مالا شكون؟ شحال شباب، ما نحبش يدخل. فال مليح، بالصحة والهنا. يسلمك. عايشك. أنا تان عندي خبر مليح. غير الخير. عمي علال. شكون عمك علال؟ المعلم ديالي، ياك قلت لك نهضر له عليك. واش به؟ قال لي تقدري تجيبي حبيبتك غدوه تبدا باش تبيعي الحوايج في المحل. ما نظنش حمدي يقبل، قال لي راني نكفيك. دبري راسك، الحصول كي تعولي الخدمة يتستنى، وشنو ما تطوليش. بصح انا ماذا بيا لو كان نلقى خدمة. كيما تحبي. كتر خيرك سميرة. لا مزية، ماني ندير والو. انت اللي حتخلي الوحش عليا. كيما تفاهمنا خلاص، سمعنا ونجي نديك. معليش، ان شاء الله باك تكوني عرفتي وين تحطي رجلك. ان شاء الله تكوني حطيتيه في الصحيح، خاطر شرف المرأة يشعل خطرة واحدة. ما تخوفينيش. ما تخافيش، ياك قلتي لي تحبيه ويحبك، والخوف علاه؟ يخاف لي يتزوج زواج مصلحة. هو زواج المصلحة يخلص مع كي تخلص المصلحة. يعطيك الصحة. هاو جا. هذا ما لحقش يوصل ولا توحشك؟ هذاك هو، انا نروح. بقى على خير. شربتي شي قهوة؟ طلعي في روحك. طلعي في روحك. يا ربيعة، واش راكي؟ حتى دوكا باش تجي نتايا. باباك قال لي تسحقي لي غير الخير. تسمى ما بالكش عايشين نحوس عليك. شوفي ربيعة، ولا على داك الشغل تاعك هذاك كوني مهنية، الخبر اللي تجي عندي يكون في الدقيقة عندك. ما تقوليش عبد الله شحال وانت تحوست عليه وما لقيتوش. واش ولا هذا الراجل؟ ولا fantôme ولا واشن؟ fantôme ماشي بعدا fantôme. أنا حوست، انا ما قصرتش، ما خليت صحابو، ما خليت القهاوي اللي يدور فيهم، ما خليت. واش حبي نقول لك؟ تسمى الارض انشقت وبلعاتو يا اخي. شوف يا ربيعة، يا ربيعة ما تقلقيش، عطيني شوية وقت، الصبري نصيبو. عبد الله لازم تلقاه، راك تسمع؟ ايه لازم تجيبهولي. لا لازم، في هذه لازم، يلزم نصيبوه. بصح كي نصيبوه يا لاله واش حديري به؟ ضربته بسلاسل. كي نلقاه، كي نلقاه نقول لك واش راح نعمل به. هذاك اللي كان الخير قلت لك عليه يا حسراه. واش تمتع بخيراتك، حوايج، طوموبيلات، يسافر في الخارج، واش نقول لك ما دار، واش نقول لك ما عمل. بصح واش تحبي، الحب يقهر القلوب، معروفة هذه. الحب حقد، حقد أسود، ماشي حب. خداع، وعدني باش يخطبني مع بابا. بابا خلص صدقات بالملاير على جالو. مع الاخر خلانا مسمرين في الصالون. عبد الله لازم تلقاه، حمدي لازم يخلص، راك تسمع؟ نصيبو ربيعة، نهضر معاك ربيعة، راكي تقول لي واحد الكلام خطير. شوفي ربيعة، أنا مهمتي تخلص كي نصيبو، تفهمي في هادي؟ هايك ماشي قلت لي نوقف معك حتى الاخر؟ ايه ونضحي بكل شيء على جالك. يا ربيعة، يا ربيعة على جالك ماشي غير نضحي كل شيء يا ربيعة، لكن شرفي. والشرف؟ عاد اش قلت؟ قلت شرف. الشرف؟ ايه. السي عبد الله يتكلم على الشرف. وعلاش ما نتكلمش على شرفي؟ وش فيها؟ الكل يتكلموا على الشرف غير انت. وعلاه؟ اللي يرمي باباه في دار العجزة ويسلب له دارو ويسلب له ماله، يا هل ترى هاد الانسان يقدر يتكلم على الشرف؟ قلتي شكون قال لك هاد الكلام هذا؟ ربيعة، ربيعة واش كاين؟ تليفون. يا سي عبد الله استنى هنا يا سي الشرف. خي مهبولة يا اخي، bien sûr شرفي، يلا شرفي ونص. أما رزقي صباح الخير، واش راك؟ صباح الخير. لاباس بخير؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. نقدم لك عيالي. متشرفين. هذا هو مول الدار اللي رانا ساكنين فيها. واش عجبتكم السكنة؟ يا اخي لقيتوها نظيفة ومتولة. لا لا لاباس. وشنو الكراسي سخون؟ يا لو كان ما تجيش حبيبي ولا غير نكريها زوج مرات عشيني راك تخلصوا. صح صح. نخليوك على خير هنا. سي حمدي اسمح لي. نعم. خليت واحد الملف فيه الوثائق فوق الخزانة الكبيرة. ما كاش مشكل، الوقت اللي يكون عندك الوقت روح ت récupérer ه. يبقى على خير. بسلامه. بسلامه. سحرتني هاد الهمية هادي، خلاتني نخدم معاك الوصيف. يستاهل اللي حب الحاجة بعيد عليه. عربت لي الطعمة وخلتني نتخبط في الشباك نتاعها. قصدها تستخدمني وانا قصدي نلحق لقلبها. يا حسرة مع اللي عرفتها كانت en panne، ديبانيتها وعدتني تصيب لي خدمة عند باباها شوفير. واش راح يستنى المستقبل؟ يا حسرة. بابا يستنى فيك في la banque باش دير البيرو. لازم نروح. استنى عبد الله، مازال ما كملناش كلامنا. عبد الله قعد. هذه قعدت. ها عبد الله، اسمح لي إذا جرحتك بالكلام. ماشي قصدي، أنا كنت حابة نعرف إذا كنت صح غالية عليك ولا لا، وإذا كنت صح تحبني ولا لا. أنا الثاني كنت حنقول لك هذا الكلام. بس عندي شرط. على بالي كاع واش كان في قلبك. وشنو هذا الشرط؟ تنفذ كاع التعليمات وبالحرف. يا ربيعة، يا ربيعة، ديري بيا واش تحبي. OK، ما انا لازم تلقى لي هذاك ال fantôme يا لو كان في كرش الحوت. هذه الاولى. والثانية وشنو هي؟ الثانية كي يجي وقتها نقول لك عليها. وعلاه ما تروحيش تشوفي يماك؟ تسمع بخبر كيما هذا تموت بالفرحة. على بالي سميرة، مش حابة نشوفه هو. راكي خايفة منه؟ خايفة عليها. وعلاش ما تروحيش تشوفيها كي يكون هو ما كنشوف الدار؟ على هو يتحرك من الدار يخرج. شفت لها صباط وواحد الحوايج، وما على باليش كيفاش ندير باش نوصلهم لها. يا ماما مسكينة. ما كاش هاد المرة انت تديهم. وعلى سميرة هاد المرة برك روحي دي لها و même temps شوفيها كيفاش راهي. المرة الجاية انا نروح نشوفها. كل مرة تقولي هكذا. معليش هاد المرة s'il te plaît. وانا نقدر نقول لك لا. على بالي دوك نجيبها. وشنو رايحة؟ هذاك هو ندي الأمانة المرة الجاية إن شاء الله. عندك وين تروحي؟ زيدي شوية برك، واني متوحشاتك وحابة نحكي معاك واني مريضة عيانة. s'il te plaît السيناريو هذا ما عادش ياكل خلاص. C'est bon. شوفي حاجة واحدة أخرى. شوفي واش نشوف؟ قعدي قعدي بركاي. خلاص راجلك راه في الدار، دوك زيدي شوية وتولي الله يبارك 10 10 على قنينه 10 الشر. جيبي لي الحوايج. روحي شوفي. ولا على قصة واحدة أخرى. أنا قعدنا. وهذاك شكون هذاك؟ فريد. مازال كتشوفي عليه؟ كاش جديد؟ علاش ما حكيتلكش؟ لا لا. ياك حوزوه من l'Europe، وكي دخل لهنايا لقى la police judiciaire تستنى فيه. كون دارها قد راسو هذا. ماشي غير قد راسو، خرج دواء من السبيطار اللي خدم فيه وباعو شغل مخدرات. ربي هناك منه. الحمد لله. تشربي jus؟ نشرب. يا ربي. بصحتك. الله يسلمك. واش اختي كي رايحة؟ هذاك هو الوقت. او علاش ما تزيديش ايامات مع سعاد؟ لا لا لازم تروح، عندها شغل ومن بعد ترجع. معليش، خطره اخرى ان شاء الله نجي نقعد معها ايامات. استنى نروح نلبس ونوصلك انا. لا لا ما تقلقش روحك، la gare غير هنا وانا نحب نمشي شوية. دبري راسك. على خير. بسلامه. سميرة ما تنساش سلمي عليها بزاف. ما تخميش، نعطي لها l'adresse. عطيها لها دوك تفرح بالبزاف. على بالي ما تطوليش عليا يا اخي. بقى على خير. سلام. على بالك لو كان جات عندي اختي ما نظنش نحبها كيما سميرة. نقدروا نتحكموا في كلش، غير في les sentiments اللي ما نقدروش نتحكموا فيهم. صح ما نقدروش. سعاد نوضي وجدي لي الكابا. وقتاش ترجع؟ كالعادة على حساب الخدمة. على بالك كي نكون وحدي يطيح عليا الوحش. وعلاش كاع هادشي؟ عندك تلفزيون، عندك la radio، عندك les journaux، تقدري تروحي لل marché، هاي سميرة قدامك تقدري تروحي تطلعي عليها، ما كان علاه تتقلقي. ماشي كيف كيف كي تكون معايا الدار تكون منورة. تحبيني كاع هكذا؟ مرات نقول هذا ماشي حب، هذا هبال، ومرات نقول ايه، ومرات يدخلني الوسواس. واش يقول هاد الوسواس؟ يقول لي بلي حمدي ما يحبكش، ما على بالوش بيك، عايش في دنيا واحدة أخرى. ما زيدي حتى كلمة سعاد، والله يعطيك ما تمني. روحي وجدي لي الكابا على جال راح الحال عليا وما نقدرش نوجد روحي. ها؟ يلا يلا. شنو هاد الوسواس لو مسيطر عليا؟ عنابل جبتي لي الكابا. نهضر معاك يا لالا. وشنو؟ الكابا وجدتي هذه؟ راهي قدامك ماكش تشوفيها. راني خليت لك شوية دراهم في الخزانة وخليت لك بزيادة. بزيادة؟ وعلاش؟ يا ما تعرفي هذه دنيا، بالك نطول بالك ما يصرع ولا de toute façon اصرفي اللي تصرفيه واللي باقي خليه في الخزانة يا اخي، ما ياكلوا ما يشربوا. حمدي يا اخي معليش لو كان نتقلق ونروح عند سميرة نقعد نهار ولا يومين، Bien sûr، ما كاش كاع مشكل، روحي وقت ما تحبي وكيما تحبي، ما كاش كاع مشكل. انا نروح، راح الحال عليا. استنى مازال، هي قعد قعد، عندي حاجة نقولها لك. غير الخير. Ordonnance تاع الطبيب. كي مريضة؟ لا لا، راح تولي بابا. كيف؟ وش بيك حمدي؟ ما فرحتش؟ Bien sûr ما نفرحش. المعيشة هذه اللي رانا عايشينها وتحبيني نفرح بالدراري؟ ها؟ Normalement انت على بالك وحدك بلا ما نقول لك انايا. عايشين في الميزيرية والضيق هذا كامل وتحوسي لي على الدراري. مالا قلتي غير سمع بالخبر خبط الباب وخرج. أنا حسبت يفرح كيما كامل الناس، ما فهمتش. ما تقلقيش روحك، عباك ماشي كاع رجال كيف كيف. بالك كي سمع الخبر تفرفش، عباك مسؤولية جديدة. خليه يتكاكا مع روحو، وبالك يجي يطلب السمح. بصح عنده أكثر من شهر اللي راح، même pas تليفونه. الغايب في حكم الله. بالكش التليفون مخسر، بالكش نقلوه لمكان واحد اخر، ما تعرفي هذه دنيا. المهم يكون ما صرالو والو. هو ما صرالو والو، انا اللي صرالي. ديري ربي في بالك، انوي الخير يجيك الخير ان شاء الله. سعاد هذاك هو، انا نروح. Oui ما بقاش الحال، زيدي قعدي معايا اليوم وغدوه روحي. خاف يجي وما يلقانيش. دقيقة. شوية فاكهة كليها في الليل مليحة عليك. ماشي محال توصلي للدار تلقاه يستنى فيك. هذاك واش يقولوا ناس زمان، ما يتلاقاو في الارض حتى يتلاقاو في السماء. ربي يخليك ليا. عايشك صحيتي، راني هنا وكي توصلي عيطي لي. ان شاء الله. هاي بسلامه. برك نغبنها، بصح انا داك العبد من النهار الاول اللي شفتو عينيه ما عجبونيش، بصح سبق وتلاقيتو وين؟ مازال معليش نسقسيك. تفضل. سمحي لي راكي تباني لي شوية مبحره. تحقي كيش حاجة نعاونوك، ما كاش مشكل. لا اي نحوس على auto-école في الحومه. Auto-école auto ايه auto-école، كي حابة تعلمي تسوقي. عندك الحق، بنات تاع اليوم كاع يحبوا يسوقوا. Auto-école. شوفي شوفي هاد الجنينة. اهي تروحي قباله تقطعيها حتى تكمليها كاملة. غير تخرجي منها كان واحد الطريق على اليسار. اليسار. خذي هذيك الطريق على اليسار. قباله. تقطعي مول الجنينة. نديروا حاجة شابه. شوفي على بالي بلي ما راكيش منا وعلى بالي بلي تبحري لو كان تروحي. علاش مكتوبة؟ باكي تباني. donc الا حبيتي نوصلك بالطوموبيل ما كان حتى مشكل. لا لا معليش، قلت لي نروح هكذا ومن بعد ناخذ الطريق على اليسار. بصح بعيدة. ها تعملي مليح تجي معايا، الا معليش، لا ما ديرونجيش، لا ما فيها والو. معليش؟ تفضلي اختي. ما تخافيش ما كاين والو، انا دلال الخير بركة. يلا نوصلك خير ما تروحي تمشي à pied. مالا هذا هو السي حمدي كازانوفا. سي حمدي راه هنا؟ لا لا وقيلا ما عقلتينيش. انا رزقي مول هاد الدار اللي راكي ساكنة فيها. اسمح لي سي رزقي ما شفيتش عليك، غير الخير. كنت نسيت واحد الملف فوق الخزانة وقلت للسي حمدي عليه لما تلاقينا قدام السوق. هي بصح حمدي ما كاشو. معليش، واذا سمحتي لي ندخل نرفدو. والله ريقي نشف، واش عليه تجيبي لي كاس ماء؟ بارك الله فيك. حبيت نسألك. السي حمدي ما خلالكش دراهم الكرا؟ الكرا؟ لا لا، على خاطر عنده 4 شهور ما خلص. ايه خلاص كي يجي نقول له. كي يجي وقيلا ما زلتي نية. شنو هالهضرة؟ ما تزعفيش يا سيداتي، أنا حبيت نفتح لك عينيك. هذا الرجل نعرفه مليح. واش تعرف فيه؟ حياته كامل مغامرات. من فضلك جيت تدي الوراقي تاعك تقدر تتفضل، ما تجيش تعطيني دروس. صحيت. والله غير خسارة اللي ما جيتيش تسمعيني، ولكن معليش راح تحقي بالشيء اللي قلته لك في المستقبل. والله غير خسارة مرأة زينة كيما انت تطيح في الفخ. خذي هذه بطاقة الزيارة، واش تحتاجي يحضر بين يديك، اطلبي واش حبيتي. برا برا. أنا نيتي حسنة. اخرج برا. أهلا بكم إلى موجز الرابعة. قمة للتعاون الجزائري الإيطالي قريبا خلال السداسي الثاني لهذه السنة، هذا ما أعلن عنه وزير الشؤون الخارجية رمطان العمامرة عقب محادثات أجراها بالعاصمة الإيطالية روما مع وزيرة الخارجية الإيطالية فيديريكا موغيريني. قمة تندرج في إطار اتفاق الصداقة بين الجزائر وإيطاليا والموقع في 2012 بالجزائر، وهو ما من شأنه تشجيع أكثر للتعاون الثنائي في مختلف الميادين. وذكر لعمامرة أن عدة اتفاقيات ثنائية يتم تحضيرها مدرجة في جدول أعمال القمة المرتقبة. هذا وتركزت محادثات لعمامرة مع موغيريني حول أهمية تطوير العلاقات الاقتصادية خارج المحروقات. وعبر لعمامرة عن أمله في تنويع الشراكة الاستراتيجية الجزائرية الإيطالية وتوسيعها إلى عدة مجالات. Cette rencontre nous a donc permis de passer en revue l'état et les perspectives de nos relations bilatérales, jusque y compris dans les perspectives la tenue du sommet bilatéral prévu par le traité d'amitié, de bon voisinage et de coopération. Et donc nous retenons le principe de la tenue de ce sommet en Italie au cours du deuxième semestre de l'année en cours. Il s'agit de la dynamique de nos relations, le précédent sommet ayant eu lieu en Algérie. Il était important donc que nous programmions afin de déterminer la cadence à laquelle nous appliquons les décisions qui ont déjà été prises au cours du sommet passé et de travailler à préparer de nouvelles décisions à soumettre donc au prochain sommet. المحادثات الجزائرية الإيطالية تناولت أهمية دور الجزائر في مكافحة الإرهاب والجريمة المنظمة ومكافحة تهريب السلاح والمخدرات، كما تناولت أيضا المسائل ذات الاهتمام المشترك بينها الوضع في ليبيا، سوريا ومنطقة الساحل. La ministre des Affaires étrangères me fera l'amitié d'une visite en Algérie assez rapidement, dans les semaines prochaines, nous l'espérons, afin de pouvoir justement activer cette préparation, étant entendu que tout au long du deuxième semestre de l'année, l'Italie assumera la présidence de l'Union européenne. Et dans le contexte de cette présidence de l'Union européenne, il est important que ce dialogue algéro-italien soit alimenté sur des questions d'intérêt commun, qu'il s'agisse de thématiques telles que le terrorisme, l'immigration clandestine, le trafic d'êtres humains et toutes les manifestations de crimes transnational organisés. Tant il est vrai qu'à présent, les efforts que nous faisons en Algérie, que nous faisons à l'échelle du Maghreb, à l'échelle du Sahel, constituent également une manière d'aider en fait l'Europe à régler une partie de ses problèmes. أحيت ولاية قالمة الذكرى 58 لمعركة البسباسة التي سقط فيها أزيد من 360 شهيدا. هذا المكان هذا كانوا قتلوهم فوق بعضهم، هذ المجاهدين هذو اللي طاحوا قتلوهم كامل 365 اللي مات في يوم واحد، ومن مختلف الولايات وليس من مختلف الولايات، ما هو الا دليل قاطع على مدى هذا الاستقلال اللي رانا نعيشوه اليوم بفضل الرجالات الذين ماتوا وسقطوا في ميدان الشرف. رفضت سلطات الاحتلال الإسرائيلي السماح لبعثة من البرلمان الأوروبي بزيارة الأسرى الفلسطينيين في السجون الإسرائيلية للاطلاع على أوضاعهم. وأكدت إسرائيل أنه لا يمكن الاستجابة لهذا الطلب إلا في حال سماح دول الاتحاد لوفد إسرائيلي بزيارة السجون في أوروبا. في العراق قتل اليوم 8 أشخاص وجرح 17 آخرون في أعمال عنف طالت شمال شرق العاصمة بغداد والفلوجة. هذا وقد ارتفع عدد ضحايا هذا العنف منذ بداية السنة الجارية إلى أكثر من 1800 قتيل. الشبكة الجزائرية لحماية حقوق الأطفال ندى وللحد من ظاهرة العنف المدرسي نظمت يوما تدريبيا للأطفال ببحيرة الغاية، وذلك بالاعتماد على إخصائيين نفسانيين ومدربين من شأنهم غرس القيم الأخلاقية الحميدة والتي ترقى بأطفالنا. هذا العمل راح يكون في أوقات الفراغ تاع الأطفال، وين الطفل هو يولي العنصر الأساسي في صنع القرار وفي حماية نفسه تجاه هذا العنف، وكيفية يساهم في الحد من العنف في حد ذاته داخل المدرسة أو داخل القسم نتاعو على مستوى كل الاتجاهات، يعني ما في علاقته مع زملائه، في علاقته مع الأستاذ، أو في علاقته مع الإدارة. قبل يوم من انطلاق دورة الجزائر الكبرى للدراجات، كل الوفود المشاركة وصلت إلى الجزائر لتنافس على لقب الطبعة الرابعة. كان هذا آخر خبر في موجزنا، نلتقي على خير. طبعا مع كما قلت عفوا ما موضوعنا في الرياضة مع محمد توزالي. هذه الطبعة الرابعة إلى 16 منتخبا أجنبيا، منهم من تعود على المشاركة على غرار منتخبات إريتريا، فرنسا، ألمانيا وإيطاليا. الأجواء رائعة، ننتظر انطلاق السباق من أجل الوصول إلى مبتغانا، خاصة وسط هذا الديكور الطبيعي المميز الذي نتمنى أن نجده في كل المراحل. الجزائر جي كويس، بس أنا نتعود. أما منتخبات الإمارات العربية المتحدة، سنغافورة، روسيا ورواندا تسجل أول مشاركة لها في دورة الجزائر الكبرى ب6 درجين لكل فريق. البلد جميل وأنا جد مسرور، جئنا في لياقة جيدة بعد المشاركة في دورة لاميس بونغو بالغابون. المشاركة الجزائرية هي الأخرى ارتفعت في هذه الطبعة إلى 4 فرق قارية، ويتعلق الأمر بالمجمع البترولي سوفاك، أوريدو وسيفيتال. كل الامور هي على ما يرام. دوره الجزائر فاتت من مرحلة اكبر اطول دوره في افريقيا في 2013، راح تكون من اطول السباقات في العالم في 2014. بالتوفيق لكل الرياضيين ونلقاكم على خير، الى اللقاء. على سلامتك. Alors سي عبد الله، ولحقت في ال recherche نتاعك؟ يا ربيعة واش نقول لك، واش نحكي لك باش نبداك، راني نقول لك ونعاود لك، وعدتك باللي نصيبو صبتو. برافو برافو عليك عبد الله. صبت الحي، عنوان الدار، والرقم تاع التليفون. برافو، شاطر شاطر. نقول لك حاجة، جني انت يا جني. ربيعة قولي لي الوعد اللي قلتي لي. ايه ومن بعد قول لي باك وين صبتو، وين صبتو، انا نقول لك وين صبتو. هاي ها كلشي مسجل هنا، ها هنا كلشي. برافو. والدار هادي يسكن فيها وحده؟ لا لا، تسكن معاه واحد المراة. كي كنت نعس شفتها داخله خالته. مراة؟ وقيل هذيك المراة اللي شفتها خارجه معاه من ال restaurant. ها واش قلتي؟ لا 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 ما قلت والو. يعطيك الصحة، تقدر تروح. شوف غدا شوف واش نعملوا. OK ايا bye. ربيعة ربيعة، واش نقدر نروح؟ هذا دخل عليا. OK bye، كلمة صحة ما قلتهالش. صحة. هادي شهور حمدي ما بان، كل شي دار بين ليلة ونهار. شوفي ما نطلب منك والو، دوك نشوف من جهتك على droite واش الا كش ما لقيت لك نقول. ها؟ وانت علاش حاب تلقاني؟ على خاطر راكي بنت لي بنت عايلة. على بالك بلي نيتي راهي صافية، والله العظيم اللي عرفتك الدنيا هذه كامل وليت نشوفها فيك. الخير. مساء الخير. هنا يسكن حمدي، حمدي عبد الحكيم. انا عمي، شكون انتي؟ Bon انا certainement ما تعرفينيش، انا اسمي ربيعة. معليش ندخل؟ وعلاش حابة تدخلي؟ على خاطرش عندي كلام يهمك ولازم نقوله لك. حمدي راجلك. وشنو الكلام اللي حابة تقوليه؟ Certainement راكي في شهرك. ان شاء الله ربي يعطيك وقفه سهلة ان شاء الله. واش قالوا لك عندك طفله ولا طفل؟ ان شاء الله طفله، على خاطرش البنات يقولوا ديما يكونوا حنان على والديهم، بصح دراري. خلاص ما عنديش وقت نضيعه معك. قولي واش راكي حابة تقولي ولا مدام علاش راكي تقلقي في روحك؟ انا لو كان جيت في بلاصتك نرحب بيك ونقدم لك حاجة تشربيها. وانا قلت لك ما عنديش وقت نضيعه معك. ما لا حبيت تعرفي على جيت نحوس على حمدي. حمدي كان يخدم عندنا، شوفور. عطالو بابا السيارة وعطالو تانيك دراهم باش يحطهم في la banque. من تماك ما بانش. فهمتي على جيت نحوس على حمدي يا مدام؟ اسمحي لي نقعد. الموضوع هذا ما يهمنيش، وزيدي حمدي راه مسافر ما كاشو. وين راح؟ على باليش، وحتى لو كان على بالي ما نقولكش. حقا المرأة اللي جابها مع حمدي وقدمها لنا على اساس مرته، sûrement ماشي انتي. بقى على خير. Bye bye. ومع هنا وهرب. لا تخميش، نوعدك اللي نصيبو. ما يحشمش. يقولوا الحب كي يكون صافي مفرش النوار والحرير، وكيما يكون صافي يرجع بركان يا لالا. انا ما يبراش جرحي حتى ننتقم من حمدي. شوفي انا قلتها ونعاودها، هاد السيد هذا ماشي من قتمك. ماشي مقامية. هيا قلع قلع. هاي. السلام عليكم. عليكم السلام. هنا يسكن حمدي عبد الحميد. انا عماه. دي زوجة ديالو. حكموا عليكم باش تخرجوا من هاد الدار في مدة 24 ساعة. وعلاش؟ عندكم شهور ما خلصتوش من الدار. راكي مداني. يا حبيبي. رماها هنا وهرب. ما تخميش، نوعدك نصيبو. ما يحشمش. يقولوا الحب كي يكون صافي مفرش noir والحرير، وكي ما يكون صافي يرجع بركان يا لالا. انا ما يبراش جرحي حتى ننتقم من حمدي. شوفي، انا قلتها ونعاودها، هاد السيد هذا ماشي من قسمك. ماشي مقامية. ايه قلع قلع. هاي. السلام عليكم. عليكم السلام. هنا يسكن حمدي عبد الحميد؟ نعم. انت زوجة ديالو؟ حكموا عليكم باش تخرجوا من هاد الدار في مدة 24 ساعة. وعلاش؟ عندكم شهور ما خلصتوش من الدار. راكي مدينة. يا حبيبي، أنا رايحين لواحد القصر، تعرف كيفاش يسموها؟ يسموها السوق. صباح الخير. صباح الخير. كي صبحتي؟ الحمد لله. شاطرة وجدتي روحك بكري، وقيلة مليتي منا. 10 أيام وانتم مضيفيني، هذاك هو. قولي لي، قلتي لي بابات هاد الولد هرب عليك وخلاك بالحمل، وهاد الولد يقعد بلا اسم. يعلم ربي ماشي وليد الحرام، بصح انا تزوجت معاه بالفاتحة ومن بعد. ما تقلقيش روحك، كاين ربي اللي ياخذ الحق. هاكي l'ordonnance باش تشري الحليب لوليدك، وعندك rendez-vous نتاع ال vaccin، واكي signer. خيرتي له اسم شباب نبيل، ظهر عليه نبل على عينيه. يسلمك، هذاك هو. راح. سعاد سعاد سعاد، هذا شحال وانا نحوس عليك. رحت حتى للدار اللي كنتي تسكني فيها، لقيت واحد المرأة وقالت لي راهي في السبيطار. يا ربي، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله، الله يبارك. مبروك عليك حبيبي. واش سميتيه؟ نبيل. نبيل، ربي يعيشك. واش صرا؟ غلطت كنت حاسبة وصلت للهدف تاعي. كي عرفت حمدي قلت خلاص راني حققت أعز أحلامي. بصح الواقع المر في رمشة عين قلب لي حياتي الأوهام. وحمدي نظهر عليه والو؟ نهار سمع بلي راني حامل ما بان خبرو، خلاني وحدي في غابة الوحوش. معليش ربي ياخذ الحق. هيا نوضي نمشي نروحو للدار. لا لازم نسافر اليوم. وين تروحي؟ كاين واحد المرا عطاوني l'adresse تاعها تشد الدراري، نخلي لها نبيل ونرجع نحوس على خدمة. بصح تولي غدوه ان شاء الله. بالك ما توليش راني نستناك. على بالك ما عندي وين نروح، ما عندي حتى واحد من غيرك سمير. تهلاي في الطفل. عندك دراهم؟ بعت السلسلة تاعي. لا خلي والله غير عندي اللي يكفيني. دبريش عليا، هذه دنيا ما تعرفي. شدي بصح كمية عندك. صحتي سميرة، ربي يقدرني ويرجع لك شوية من الخير اللي درتيه فيا. اش تهضري هضره هادي؟ بلا مزيتي بلا مزيتي. صحيتي. الخير، مرحبا بك. جوزي جوزي. صحيت. نعم. جيت عند مدام حورية على جال وليدي. ايه شفتك يا ربي، وين شفتك وين شفتك. المهم دخل عيط لها. حورية حورية. نعم. شوفي ما يحبسوا عليك. مساء الخير. مساء الخير. عطاوني l'adresse تاعك وقالوا لي تعسي الدراري. نعم صح نعس دراري بصح بدراهم. معلوم بدراهم. جوزي تفضلي نهضروا الداخل. نعم. voilà انا جيتك على جال وليدي، وشنو ماذا بيا يبات عندك. شوفي اختي، هنا لازم نتفاهموا مع الاول. نشد لك وليدي كي بات عندي، mais بصح على بالك التربية تاع الدراري surtout bébé هكذا واعرة، لازم نوقف عليها H24. صح صح. وماشي كيما داير ما في يجيبهم عليهم الصباح يعاودوا يرجعوهم العشية. على بالك يلزم لك هنا نحسبها لك في نهار 100,000. 100,000 بزاف شوية. لا راني ساعدتك، على بالك normalement كتر من 100,000. شفتك هكذا غطيني رايحة نعاونك. وهذا سناي بلا مصروف تاع الطبيب، بعد شر عليه ان شاء الله ما يمرضش. ما تنساش les couches والحليب ديالو، راني ساعدتك فوق لي يلزم. معليش معليش خلاص. وشنو ما تقلقيش ولا طولت، le temps نلقى خدمة ونفرز اموري ونجي نديه ان شاء الله. ان شاء الله. معليش. حولك مليون، وكما قلت لك ما نطول اني نمدلك واش تحبي كي نجي نديه. C'est bon، تقدري تمدي لي الولد. هكذا نروح نغسل وليدي، نروح نرضعو، نبدلو ونلعب معاك، ياك؟ اسمو نبيل. اسم الشباب نبيل. وباباه مات. إيه الله يرحمه. اختي حورية في جاه ربي تهلاي فيه برك، شغل وليدك وانا نمدلك واش تحبي كي نجي نديه. شوفي روحي كوني مهنية على خاطرش راح يكون كي وليدي، بصح اشنو حاجة وحده ما نحبكش تبقاي عليا. Justement انا هذا هو المشكل تاعي برك، انتي ما تقلقيش. معليش تقدري تروحي. هاني نجي نديك ماما. ما تخميش هاكي وليدي، كيما قلت لك ما تبطيش عليا. ان شاء الله. روحي بسلامه. الحال يا ايه راك في حطه كبيرة، وين راك رايح هكذا؟ انا راح نخدم. تحبي نطيب معاك الفطور ولا كيفاش؟ واش من الخدمة هادي؟ هادي ماشي خدمة راك تخدم فيها، هادي يعيطولو l'esclavage، والناس اللي راك تخدم عندهم جاب لي ربي خلاص راهم استعمروك. حورية ياك انا اللي نخدم، انا اللي نجيب يماهم، هي دراهمك راكي تحبي فيهم، ما تنساش دراهم تاع بابا كل شهر راكي تاكلي فيها. Alors صح. قل لي ماكش راح تتلاقى مع ديك la blonde تاع بنت معلمك؟ ها؟ واش هاد الهضرة هادي؟ واش بيك هبلتي ولا؟ برك انا من هاد الهضرة هادي، بارك خير من هاد الهضرة. شكون هاد؟ تفضل محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمح لي الله يخليك. نعم. هنا دار عمار خلفاوي. ايه انا وليدو. انت وليدو؟ نعم. متشرفين. اهلا، شراك لاباس؟ لاباس. ياك غير الخير. شكون نتوما؟ انا مسؤول في دار العجزة. صح شفتو شفتو هذا الوجه الخير شفتو. وين يا ربي وين. مرحبا بك يا ستي. الله يسلمك. واش بك لاباس؟ سبحان الله العظيم. نعم. كيفاش يسمح لك قلبك ترمي باباك في دار العجزة؟ يا عجبة هذه عامين ما زرتوش يا لو كان خطرة واحدة، كان غير يشكي ويبكي مسكين. شوف ماشي نسيناه، الوقت يجوز، راك تعرف الخدمة من نهار كما يجري المشاكل ها هو جزعان. وتاني مشاكل والخدمة وطلع وحبط ويجوز عام واحد آخر. بصح الجمعة هذه نجوز نشوفوها ونديرو شيكولا، بابا يحب الشيكولا، بابا يموت على الشيكولا. واش قلت لي؟ نعم. هاد الجمعة؟ هاد الجمعة ندوزو ليه إن شاء الله. نديرو الشيكولا. إيه. باباك الله يرحمه. كيف؟ قلت لك باباك الله يرحمه. بابا مات. بابا مات. إيه الله يرحمه. عبالك مسكين غادني بزاف، قطع لي قلبي. كنت كل يوم نقول نجي نشوفه ونجيب له معايا المحاجب، وربي ما كتب سبحان الله. الله غالب حاجته وداها. معليش. الحاجة على خير مال. اسمح لي خويا، حبيت نسقسيك. قل لي la retraite تاع الشيخ الله يرحمه ياك ما يقطعوهاش علينا؟ La retraite؟ ايه. سبحان الله العظيم، ياكلوا الغلة ويسبوا الملاح. واش راك تقول؟ مدام هذه ماشي مهمتي، d'accord؟ ما يبقى على خير. بسلامة. مدام هذه ماشي مهمتي. الله يرحمك يا بابا، اسمح لي يا بابا، اسمح لي. هنا الخدمة يا مدام أكثر إنساني من وظيفي. راني عارفة. حبي يقول لي ديبلوم تاعك كاع اللي جبتيهم ما عندهمش قيمة كبيرة هنا في دار العجزة. ما فهمتش. ما فهمتيش؟ تبعيني. هنا سحقوا الخدامات اللي يتهلاو في الشيوخة ليل ونهار، يوكلوهم، يشربوهم، ينظفوا لهم ويرقدوهم bien sûr. ايه انا راني مستعدة نقوم بهم ليل ونهار. Même ولا كانت la paie قليله. معليش، المهم نخدم. D'accord. مالا غدوه الصباح ان شاء الله لازمك تكوني هنا على 7 باش تبداي ان شاء الله. ان شاء الله. صح. صح ما قلتيليش وين تسكني؟ راني نسكن هنا عند فاميليا. D'accord. مالا غدوه ان شاء الله. ان شاء الله. صحيت. على 7. ان شاء الله. كتر خيرك. سلامه. صحيت. ما كاش منها. قبلوني. يا عمري مبروك عليك. شفتي ربي ما فيه غير الخير. سبحانه. الحمد لله. وكيفاش تبدا؟ غدوه ان شاء الله الصباح. خلاص تهنينا الحمد لله يا ربي. هكذاك نقدر نجيب وليدي يعيش معايا ان شاء الله يا ربي. تجيبي وليدك وتهناي ان شاء الله. ها الفطور عليك اليوم؟ عليا انا، بطاطا فليو كيما تحبي. انا حسابي تقولي لي نعرضك برا ولا. استناي بعد ندخلوا من بعد. مبروك عليك حنونه. نروحوا. نسبق انا قبل نحط السلعة المعلم ونجي. ما تطوليش. ما نطولش، دقيقة نحطها برك. كي راقده. واش بك؟ ما جانيش نعاس يا بنتي. وعلاش؟ فكرت ولاد. ربي يكون معاكم معنا اختي. هذه مدة سنين جابوا رماوني في هذا الحبس وما جاوش طلعوا عليا ولو مرة. صبري روحك وزيدي حنا هنا كامل ولادك. مات باباهم خلاني مولات 25 سنة، خدمت في الديار ليل ونهار، شبعت المرار والمحاين باش نكبرهم ونقريهم، وكي كبرتهم باعوا الدار. وتفرقوا كل واحد وين راح، وانا جاو رماوني في هذا الدار باش يتهناو مني. كل عليهم ربي. لا لا يا بنتي، لا لا، راني مسامحتهم، راني مسامحتهم عند ربي، راني مسامحتهم. لو كان غير يجيو نشوفهم خطرة برك خطرة. صح واش تقولي لو كان غدوة نروح نحوس عليهم وين كانوا نجيبهم لك تشوفيهم؟ يا بنتي لو كان ديري فيا هاد المزية ما ننساهالكش، وندعي لك بالخير في كل سجدة وفي كل ركعة يا بنتي. أنا خلاص غدوة نروح، ودرك نروح. هاي ترقدي، ها هاي نوضي. هذه صبت الفارس بتاعك كيما المرة اللي فاتت قلت لي صبتو انت ما صبتو ما والو. يقول لك هاد الخطرة صح. شوفي شوفي هاي الورقة هنا، شوفي كل شيء مسجل. اقراي اقراي اقراي. برافو برافو عبد الله. اللي عليا راني عملته، باقي تعمل اللي عليك. هاي هاي فرات. شوف ما تفرحش بزاف. وعلاه؟ مازال ما خلاش دورك في المسرحية. واش مازال؟ بقى فصل الاخير منها. ربيع ما فهمتش. هيا فهمك. ايه؟ اخا بابا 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 وش بيك ربيع؟ بابا وين راحت الاخرى؟ ها وي ربيع هذا بير غامق بزاف ولا ما تقدرلوش. نقول لك صح. اذا كنت تحبني حاجة ما توقف في طريقك. نحبك ماشي ما نحبكش بصح انا مانيش عارف، جاتني صعيبة على بالك. نوعدك نخرجك كي الشعرة من العجين. هكذا؟ ما كانش حل واحد اخر؟ لا ما كانش، ما كانش غير هذا برك تاع العجين. سي عبد القادر معليش تستناني هنا. خالتي فاطمة، خالتي فاطمة نوضي. شفتي وعدتك ووفيت بوعدي. وليدك عبد القادر جاي يشوفك. هو هنا بني عبد القادر. نعيط له. سي عبد القادر. يما سمحي لي يا يما، سمحي لي، الدنيا غرت بينا ولات معقولة يا يما، شدنا حتى بالوالدين. سمحي لي يا يما، لو كان ماشي هاد المرأة المحسنة اللي رجعتي لعقلي، لو كان مانيش معاك اليوم هنا. يا يما يا بني شحال توحشتك. يما يما يا بني ما تبكيش يما، وليدك عبد القادر معاك. ما تبكيش يا يما، ما تبكيش. يا بني شحال توحشتك. الحمد لله اللي شفتك قبل ما نموت يا بني. راني جيت باش نديك يا يما، باش ربي يغفر على الذنوب تاع اللي درتهم. ما تبكيش يا يما، ما تبكيش، ما تبكيش. السماح يا بني، السماح، السماح. سمحي لي يا يما، يما يما يما. كيفاش راح نلقى ربي؟ يما يما سمحني، سمحني يا يما. ماما وجبي وليدي او جيعان. تحبيهم لي؟ ها؟ وين بيه؟ لا يا وليدي، لا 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 لا، هاتي هاتي ماما، هاتي ماما، هاتي ماما. قيس روحك، ديش هكا تقيس روحك هاك. هو انا قلبي ماهوش مهنيني يا وليدي، لا قلبي ولا عقلي. وبالك ماما كانت شكون يعرف؟ ها؟ شكون يعرف؟ هو بالك مسكينه رماتك خافت، بالك عندها مشاكل. انا سي ندير مجهودي ونشوف الا بانت يماك راهي بانت يا وليدي، ولا ما بانتش انا ما خسرت والو، راك قاعد عندي يا عمري. هاك وليدي هاك، هذه خير باش ما تقيش روحك. يا ربي يا ربي، شحال ماما شحال. ان شاء الله يكون هو برك. الو السلام عليكم. ان شاء الله برك ما نكونش غلطه اختي يا اخي، دار الصحافة. الحمد لله اختي، الله يسجيك. جوزي لي رئيس التحرير. على بالك كي راني في دار العجزة راني نقول هاد الناس كانت عندهم حياتهم ولادهم. سبحان الله، الدنيا تدور والعقوبة واعرة. يا ترى كيفاش راهي يما؟ تحيرش عليا المواجهة. في هاد الغموقات والله ما تفرى. بقاش الحال وقتي. صباح الخير. نبيل، يا ربي يا ربي، بسم الله بسم الله. منام منام منام، بسم الله سمي سمي. يا ربي بسم الله بسم الله، استغفر الله استغفر الله. كان وين؟ نمت حرمته من الجبل. شكون؟ هذيك المرأة. كان وين؟ منام ربي خلاص، هدني روحك. منام برك. سميرة سميرة، منامي ما يكذبش. لا لا ما كان والو، ما كان والو، هدني روحك. وش بيكي؟ منام برك. استغفر الله، استغفري مولاك، ما كان والو. استغفر الله الرحيم، قل هو الله احد. ما كان والو. استغفر الله استغفر الله. راح دركا نجيبو. طفله بنتي وش بيك؟ ولا في الظلمة وش بيك؟ خلاص الصباح روحي شوفي، هدني روحك خلاص، الصباح روحي شوفيها خلاص. يا ربي يا ربي.